hop. Yeah, come on. 특별했던 나를 와빠끼게 한 건 너. 나를 거울 앞에서 서성이게 만들어버린 너. 예전엔 화장도 안 하고 대충 입던 나인데 이젠 어울리는 옷에 관심이 더 생겼어. 너에게 잘 보이려 하더라고. 무엇 입을까 고민을 하는 나. 예뻐지고 싶어. 너를 처음 본 순간 나만 보게 하고 싶어. 다른 곳은 보지 마. 예뻐지고 싶어. 더 빠져들도록 다른 사람이 오지 못하게 예뻐지고 싶어. 친구들이 나보고 변했다고 말을 하면 나를 비웃고 근데 나도 내가 변할 줄은 몰랐어. 너 때문에 내가 변할 줄은 몰랐어. 예뻐져라 예뻐져. 너만 내게 빠져들 수 있게 예뻐져 예뻐져. 예뻐져라 예뻐져. 그 누구도 다가올 수 없게 예뻐져. Yes. 지금도 네 모습 자꾸 떠올라. 너를 만나러 가고 싶은데 예뻐지고 싶어. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ معاكم هبة كشك. والنهاردة رحنا مكان جديد واخيرا وصلنا. المكان ده زي ما انتم شايفين ورايا كده، يا ترى اسمه ايه؟ استراحة سد الرفيسة. استراحة سد الرفيسة لان هنا في زي سد بيكون حاجز المية وراه، فهم عملوا فكرة حلوة قوي قوي ان هم عملوا حديقة وقعدات الناس تقدر تقعد هنا وتبقى موجودة فيها، وفي تحت مراكب وفي دكس بط موجود تحت في المية. فاحنا كده كده اوريدي هندخل جوه ونتجول مع بعض ونشوف المكان عامل ازاي. ويلا بتتميز ان هي فيها منطقتين العاب للاطفال جنب المقاعد اللي بتطل على الميه. المناطق الالعاب دي تاني منطقه، يعني في منطقتين، في واحده وفي التانيه برضو فيها العاب خفيفه كده بسيطه الولاد تقدر تلعب فيها، والكبار يقدروا يقعدوا هناك على المقاعد اللي قاعده بتطل على الميه. وتعالوا معانا نكمل باقي الحديقه. ده المكان اللي احنا بنحجز منه تذكرة الكاياك. موجود الكاياك اللي هي الدبل النص ساعة ب30 درهم، والفورس يعني 4 أشخاص نص ساعة ب45 درهم. هنا المكان المخصص لركوب الكاياك او القوارب. احنا بس اللي بنقدر نسوق، يعني مش شرط يبقى معاكم حد بيسوق، هي بدلات
والناس بتسوق عادي، في قارب ب2 وفي قارب ب4 زي ما انتم شايفين. ده المرسى بتاعهم. شايفين بقى جمال الطبيعة الساحرة. يعني المكان بيتميز ان هو موجود فيه جبال ومية وخضرة وهدوء، حاجة حلوة والله، يعني انصح بيه بجد. تعالوا بقى معايا افرجكم بقى الناس وهي بتسوق المراكب. هما طبعا الناس هنا تقدر هي اللي تسوق براحتها، بس بيبقى فيه حاجة خاصة بالاوزان. يعني المركب ممكن تاخد 3 لو وزنهم حلو شوية، ممكن 4 لو وزنهم ضعيف او قليل او بسيط. بس سهلة والمكان كويس، وفي زي النوع اللي قدامنا دوت، يعني ممكن محدش بيعرف يسوق كده، مركب هي اللي تمشيه جوه المية. هنا شايفين طالعين هم اللي بيسوقوا لوحدهم. دلوقتي واحنا راكبين المركب حبيت اوريكم بس ادم بيسوق اهو وانا بسوق وقال معانا في النص، دي الشرف. بصوا بقى يا جماعه، السواقه بتاعتها متعبه قوي للناس اللي ما بتمارسش رياضه بصراحه. عايزه شويه صحه كده ومجهود، او اعملوا حسابكم تاخدوا حد معاكم بيعرف يسوق يعني، او تلبسوه هو الليله، اي حاجه من الحاجات دي. الموضوع صعب. ها ايه الاخبار؟ مبسوطين؟ حلوه بس محتاجه مجهود، صح يا ادم؟ صح يا ان؟ هو انت بتسوقي يا ان؟ انا شفتكيش صوتي يا ان. انت فين هنا في الموضوع؟ لا ما ينفعش، لازم تبذلي مجهود. حلوه يا جماعه والله. بس زي ما قلت لكم متعبه حبتين 3 يعني ممكن نبدل شويه ونريح شويه، نبدل شويه ونريح شويه يعني كده. بس في حد ذاتها تجربه حلوه وممتعه. تغيير برضو حلو. بصوا بس صحيح نسيت اقول لكم على حاجه. واحنا داخلين طبعا بنلبس اللايف جاكيت، ده ضروري طبعا. هو موجود عندهم مقاسات كتيره لكل الاعمار، بيختاروا المقاس المناسب وبنلبسه عشان الامان بقى طبعا. يعني انتوا عارفين لا قدر الله او بعد الشر، يعني لو حاجه حصلت كده ولا كده لا ان شاء الله، بس كل حاجه امان الحمد لله. وكمان في زي قوارب كده اصلا هم تبعهم، بيلفوا مع الناس اللي بتلف، بيشوفوا بقى حد محتاج مساعده، حد الامر صعب عليه، الامور تمام امان ولا لا. يعني هم اوريدي بيلفوا وبيشوفوا الحاجات الامان، يعني ما تقلقوش. خلصت فقره المراكب على خير الحمد لله، طلعنا منها سالمين غانمين، ويلا بينا مكملين نشوف ايه اللي جوه الحديقه لسه. طبعا زي ما انتم شايفين معانا الحديقه فيها مقاعد برضو للناس تقدر تقعد فيها، بس انتوا وحظكم بقى يعني على حسب، لان برضو بتبقى زحمه اغلب الوقت. احنا حتى في نص الاسبوع بس اتفاجئت ان هي زحمه برضو. بس عادي تقدروا تجيبوا حاجتكم معاكم، تقدروا تجيبوا كراسيكم مثلا، بس طبعا على حسب الباركنج، يعني لو راكنين بعيد شويه او قريب شويه. المهم ادي كمان المنطقه التانية اللي فيها لعب الاطفال. زي ما قلت لكم قبل كده ان في منطقتين، منطقه ادي واحده والتانية شفناها برضو. احب انوه كمان ان الحديقه موجود فيها كافيه للمأكولات والمشروبات، للي يحب يقعد ياكل حاجه او يشرب حاجه. كمان متوفر الحمامات، موجود للبنات وللرجاله، والمصليات كمان متوفره هنا سواء للبنات او للرجاله برضو متوفرين.
هنا فرع لجمعية الشركة التعاونية لو حد حابب بقى طبعا يشتري حاجة. وهنا المدخل بتاع الكافيه، استراحة الرفيصة للكافيه اللي حكيت لكم عنه، اللي يحب يشرب حاجة او ياكل حاجة. هي ده المكان اللي صورت لكم منه الشلال جوه. مكملين مش هلاقي احلى واجمل واهدى من المكان ده اختم منه الفيديو بتاعي النهارده. يا رب يكون الفيديو عجبكم واتبسطتوا وقدرت على قد ما اقدر اعرفكم على الحديقه بالاجواء اللي فيها. طبعا الموضوع كان صعب عليا شويه حبتين لان كانت الحديقه زحمه، فحاولت على قد ما اقدر ما اجرحش حد يعني بالتصوير وكده. بس المكان هادي وممتع بمناظره والتجميع بين الجبال والخضره والبحر وجو المراكب. فبصراحه كانت رحله حلوه وجميله. يا رب تكونوا اتبسطتوا معايا النهارده، ولو عجبكم الفيديو بتاعنا هستنى منكم تعملوا لي احلى لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديوهات تانية اكتر واكتر ان شاء الله. باي باي.